السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله رايحين نديرو الكسكس بمقادير مضبوطة. يعني هذه المقادير بالنسبة لي 1 كيلوغرام. حكمت الطعام تاعي، غسلته غاية، شللته وخليته في الكسكاس قد ما ينشف لي. يعني بعد مرور 10 دقائق روحت ضفت عليه 2 مغارف زيت ونص مغرف تاع ملح وحليته غاية. بالنسبة للتفويره الاولى انا فورته يعني لمدة 10 دقائق حتى 15 دقيقة. بعد ما يفور لك تروحي تعاوديه بزوج كيسان تاع ماء ام وليد ولا كاس يرفد لك 225 مليلتر. بعد ما عاودته خليته نشف لي لمدة 30 دقيقة، ومن بعد روحت فورته ثاني تفويره الزوجة. كي فار لي درت عليه شوية دهان وخليته à part. بالنسبة للمرق خدمت انايا هنايا باللحم تاع الدجاج وزدت عليه الشحم تاع خروف. انا هنا هاد ال partie ما صورتهاش. بالنسبة للخضار روحت درت 2 بصل، 2 حبات بصل كبار، حبه طوماطيس كبيرة، 3 حبات كروطه كبار، درت كرافس ودرت مغرف صغيرة تاع ملح، يعني 2 مغارف عفوا تاع ملح، مغرف تاع عكري، مغرف تاع كركم، ونص مغرف تاع حرور وعود تاع قرفه، ومرقتها حتى غطيت داك اللحم وكاع، خليتها طيب لمدة 30 دقيقة. ومن بعدك روحت ضفت البطاطا وال courgettes تاني خليتهم غير 10 دقائق ولا، وقلحت المرق تاعي. بالنسبة للزبيب انا الزبيب شللته 2 fois وخليته فوق الغاز لمدة ثاني 5 دقائق ولا maximum تاعها 7 دقائق، وروحت حطيته مع الطعام وحطيت كل شيء في الزلافه راكم تشوفوا عندكم زوقت. اذا ما تنسوش الاشتراك في قناتي وما تنسونيش بلايكاتكم.